عليكم خوتي تاعنا الحباب لي زوم ولاد بلادي اون جينيرال بلادي اون جينيرال الفحولة لي زالجيريان ولاد بلادي بنات بلادي من ال 48 ولاية من الصحراء للوهران بالتمر راست البشار سون اكسيبسيون. المغاربة خوتنا توانسة خوتنا جميع الأمة العربية اجمعين ان شاء الله كاع راكم بيان وان شاء الله كاع راكم ملاح وان شاء الله كاع راكم كيما يقولوا ان شاء الله كاع راكم شادين في ربي سبحانه شادين في الامل وشادين في ليسبوار. جبت لكم هذا لو ميساج اللي تري امبورطون خوتي. راهم عندنا كاع لي دوكيمون لهنايا، راهم عندنا كاع لي بروف اللي يخلونا نديرو هاد لا فيديو. وبالنسبه لهاد لا فيديو بارطاجوها ماكسيموم خوتي، منها ديروا الخير، منها تباسوا الميساج، منها تكونوا على بالكم واش كاين واش ما كانش. خوتي هاد لي بابي دوك نفهمكم تاع واش، ودوك نفهمكم واش هما هادو كامل، ودوك نفهمكم واش هو لو ميساج لي الي تري زيرجون. بون خوتي نروحو ديريكتومون لو سوجي. القنصليات الفرنسيه في الجزائر، لو كونسيلا دو فرانس اون الجيري، هاديك ما تزيدوش تروحو ديروا عندها لي دوموند دو فيزا سي بون. القنصليه الفرنسيه في الجزائر ما تزيدوش تروحو ديروا عندها لي دوموند دو فيزا. الا راك عارف باللي نتايا راك في هادوك لي 20% اللي مدولهم باغ اكزومبل جروب اولمبيك راح يلعب ولا ايكيب ناسيونال ولا حاجه اوفيسيال ولا ان ميدسان اللي عنده دي كونفيرونس وعنده دي ستاج يجي يديرهم هنايا، ولا ان افوكا اللي عنده ديجا مقبل دي فيزا، ولا الناس هذوك لي 20% اللي باينين. انت الا كنت راح مقبل على الفيزا دوك نفهمكم خاوتي وعلاش هاد السوجي درت لكم وعلاش الي تري امبورطون. خاوتي دوك انايا بهاد لي دوكيمون دوك نفهمكم وشنو هما هادو لي زانسكريبسيون تاع لي زيكول لينغويستيك اللي كانوا هما يديروا اتفاقيات معاهم، ويقول لك باللي يا ودي حنايا كي نديروا هاد لاكور يجي ليترونجي لهنايا بوغ ان سيجور كولتورال ولا ان سيجور لينغويستيك خصو يخلص، وكي خصو يخلص لانسكريبسيون حنا رايحين نضمنوا له لا غارونتي دي فيزا. هذيك داروها في 2015 2014 2016 2017 2018 مع واش صرا عندنا في الجيري مع شويه حنايا رانا حابين لو شونجمون والتغيير ايتو، هما عاودو كالكيلاو كاع حسابهم. صافو دير هادو كامل ما ولاوش اكزيستو، هادو كامل ما ولاوش اكزيستو. وعلاش ما ولاوش اكزيستو؟ ما ولاوش اكزيستو باسكو كاينه حاجه وحده، هما بالنسبه ليهم الجيريا ماهيش مليحه، الناس راهي حابه تجي لهنايا وتنسطالي لهنايا والناس راهي حابه تحرق. صافو دير الا ماكشي هذيك العشرين بالمية اللي تحددت عليها في الديبي تاع لا فيديو، غير ما كان له نتايا ولا اختي تروح دير لا دوموند تاعك. باسكو هذوك لي زاكور اللي كانوا كاينين بين كاين واحد لي زيكول هنا كولتورال، وكاين دي زيكول دي زيكول وين يجوا لي زيترونجي باش يتعلموا لابرونتيساج دو لا لونغ، باش يتعلموا اللغه ما في مكان ما سما كانوا دايرين معاهم دي زاكور. صافو دير انسان كي باي لي فري تاعو صافو دير اوبليجي هو يروح يمدلو التاشيره. هذه التاشيره شغل داخله في لا غارونتي في الانسكريبسيون. صافو دير كي دير ان انسكريبسيون كومبليت اي فينال صافو دير هما يغارونتو لك ا 90% لو فيزا تاعك باش تجي عندهم، باسكو هما ما عندهمش لو رومبورسمون ولا عندهم لو رومبورسمون دو 50% بصح باش يرد لك هذوك لي فري وكلشي يسمى لازم لك تصبر عامين ولا 3 سنين. وكاين واحد القانون واحد اخر كانوا دايرينه لهنايا بالنسبه للناس اللي طالعين بالفيزا والفيزا تاعهم شغل توف اكسبيري علي اكسبيري الفيزا تاعهم ميته. شغل هادوك الناس تانيك خاوتي وخياتي هادوك الناس كانوا دايرين واحد الاتفاقيات هنا مع دي زوسياسيون ايتو، كي تجي هنايا يقول لك كلشي راهو غارونتي. مانو دوك خاوتي نفهمكم عندهم هاد العام اكزاكتومون هما على بالهم شامينها باللي بدات شويه ما راهيش مليحه الحاله، هما ديجا بداو ينقصوا في منح التاشيره، بداو ينقصوا دوك ما همش ينقصوا دوك راهم دايرين 20%. ما يكذبش عليك يقول لك نسبه التاشيره اللي مديناها 300,000 و400,000 و500,000 هذيك ما كاش منها، باسكو هما سي بون هما راهم ما راهمش يتعاملوا بوش راهم يقولوا هما في لي زانسكريبسيون تاعهم، ما راهمش يتعاملوا باش كانوا يقولوا، باسكو هما كانوا يديروا دي غارونتي.
دوك حنايا لي كونسيلات اللي راهم في الجزائر وخاصة القنصلية الفرنسية راهي هي اللي تتعمد، باسكو دارتها دوبي لاني دانيير، دارتها في بداية العام اللي جاز علينا اون 2018 في ابارتيغ في جونفي فيفري بدات تتنقص وبدات ما تحترمش هادو لي زاسوسياسيون وبدات ما تحترمش هادو لي زيكول لينغويستيك وبدات ما تحترمش هادو لي زيكول كولتورال وبداو ينقصوا في هذيك النسبه، بداو ينقصوا. بصح هذا العام مع الحراك وكل شيء خرجوا لها طاي طاي، دافو دير الناس اللي راهي دير لانسكريبسيون وتخلص ويعطوا لها لاكور ويعطوا لها لاكيزيون يعطوا لها ياكسبتيوها باش تجي عندهم، راهم هذيك كاع اللي يديروها يبعثوها للكونسيلا والكونسيلا راهي تحتال عليهم ما تمتش. على راهي ما تمتش باسكو هما راهم يديروا فيها سكارا، باسكو في هذو لي زيكول نورمالمون عندك 99% عندك تضمن التاشيره تاعك. ماناش نحكوا على الاسبان، ماناش نحكوا على الايطالي، ماناش نحكوا على لا هولند لا هي مليحه، ماناش نحكوا على لونجلتير، وماناش نحكوا على لي بروسيدير اللي ديرهم باش تروح لي زيتازيني باش تروح لامريكا. راني نحكيكم على القنصليه الفرنسيه اللي راهي في الجزائر. ما زيدوش تروحوا تدوا لهم الدراهم، ما زيدوش تروحوا تخسروا دراهمكم تماك. سي بون راهم هادو الناس خرجوا لها طاي طاي، هادو الناس ما راحينش يزيدوا يمدوا الفيزا كيما كانت بكري. هاد الناس مع واش راه صاري في الجيري راهم عاودوا كاع حساباتهم وراهم دايرين كوطا تاع 20% كاع 20%، فيها الاطباء فيها لي زافوكا فيها لي حاجه اللي باينه اللي واضحه باش يمدوا لهم التاشيره. دوك نتايا باش تقول لي روح نجرب حظي، نتايا الا راك عارف باللي راك راح تجرب حظك و100% يمدولك تجرب حظك، راك عارف باللي راك شاك عارف باللي ما يمدولكش، الا عندك شك غير صغير عرف باللي هاد الناس راهم داروا ثروه عظيمه. القنصليه الفرنسيه في الجزائر راهي كونت ثروه عظيمه من هاد لي دوموند دو فيزا. وعلاش داروا هذيك تاع العام وعلاش داروا تاع باللي راحين يرومبورسو لكم منا على عام باش يرومبورسو لكم هذاك المليون؟ هذيك داروها باسكو درنا دي روكور، باسكو صراو هنايا عراقيل ودرنا دي روكور ولي روكور مع لي زاكيزي دي ريسيبسيون وكلشي كتبنا لهم كلشي هاد الناس كيفاش نتوما ديروا دي بابي وتسنيوهم وتمضوهم ومن بعد ما تحترموش نتوما واش راكم ديروا. هما دوك راهم داروها غير كيما في الجيري باللي يا ودي خلاص نبداو نرومبورسو، باسكو ما فيهاش، باسكو الناس هنايا ماشي كاع سكتوا، الناس هنايا كاين اللي ناضوا درنا لي روكور وكلشي. بصح هاد الناس راهم يقول لكم نردوا لكم على عام. هذه داخله في الاستراتيجيه، هذه استراتيجيه سي استراتيجيه راهم دايرينها. الانسان باش يروح يدير لا دوموند تاع التعويض على هذاك المليون وكل شيء ويستنى عام باش ترد لي انا مليون، انا ندفع في سبتمبر 2019 نتايا تجيب لي ترد لي فري الا ما عطيتنيش الروفي في سبتمبر 2020 صافي دير راح نقطع لي ياس، صافي دير 50% من هاد الناس ما راحينش يدوموندو التعويضات، صافي دير هاد الناس يجوا من بلاد بعيده، صافي دير هاد الناس ما همش كامل في السيكتور تاع وهران ولا تاع النابا ولا تاع الجي باش يروح يجري على الورق ويدوموندي رومبورسومون. صافي دير هذه استراتيجيه هما راهم يديروا في لا بوبليسيتي باللي راحين يعوضوا لكم، من تتسنى على عام على عام باش يعوض لك ويعوض لك مليون ويهب لك ويجيب لي بابي ديجا غير لي فوتوكوبي اللي راح ديرهم وغير لو دوسي باش توجدو راهو كثر من هذاك المليون ديجا. غير باش ديبلاسي انت تروح لالجي ولا الوهران ولا العنابه لازم لك مليون ونص ولا مليون و200 غير تاع الطريق. صافي ديرهم على بالهم باللي ما كانش نسبه قليله راح دوموندي التعويض نسبه قليله. المهم خوتي هذا الميساج اللي تري امبورطون تفادوا القنصليات الفرنسيه باسكو سي بون يونا مار بداوها من العام اللي فات واليوم هاد العام خرجوا لها طاي طاي وراهم يخسروا برك وراهم هما دايرين اتفاقيات مع هادو لي زيكول وكل شيء. مي دوكا الاتفاقيات راهم دايرينها على لي جابون وعلى على الناس ابار لي زالجيريان. مازالت هادو الاتفاقيات تاع لي زيكول مازالوا يكزيستو مع دي زيترونجي واحد اخرين. حنا لي زالجيريان ما همش يكزيستو معنا يمد لك روفي وسكارا خاسر دراهم ماشي خاسر سكارا. هذه هي خوتي هذا الميساج باسكو راني تعبت بزاف باش وصلت لكم هذه المعلومه.
مي بارطاجوا مع خاوتكم باش الناس تعرف القنصليات الفرنسيه في الجزائر تحتال على الناس، تحتال على لي زالجيريان. خاوتي بالكم راهم يدوا في دراهم كبار، وراهم على بالهم باللي التعويضات الناس تكره وديغوتي صافي دير غير هي. المهم خاوتي، هذا الميساج جوزوه لخاوتكم، وان شاء الله بربي او كاين جديد، وان شاء الله بربي يخلينا كامل خاوه، وان شاء الله يخلينا في الخير، واللي سعى الحاجه وربي ما كتبهالوش ان شاء الله ربي يعوض له ما خير، ويفتح له بيبان الجنه، ويجعل له قبره روضه من رياض الجنه ان شاء الله. وخاوتي باش ما ننساش، وهاد لا فيديو درتها لكم خاوتي باسكو كنا مع هادوك جوستومون، كنا مع هادو الناس اللي كانوا يعطونا في لي دوكيمون ولي بروف على واش رانا نهضروا، كنا نديرو في لونكيت تاعنا ديسكريتمون. المهم هذه هي خاوتي، وان شاء الله ربي يخلي لنا بلادنا بخير، وربي يفرحنا، وربي يسقم لنا ياماتنا، وربي يخلينا كاع خاوه، وان شاء الله بربي باذن الله.